عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة عندنا أول درس كان على القناة. هما يعتبر نوعين درس مش درس واحد. ازاي تحول الصورة من نهار لليل، وهنضيف لها برضو شوية حاجات توحي إن هي تجيب ليل أفضل، أو إن الصورة متصورة فعلا في الليل، مع طبعا تاتش بسيط من عندنا احنا كده عشان نخلي الصورة شكلها أحلى وظريف. فنروح للفوتوشوب. اول حاجة عندنا الصورة اللي هنخليها ليل اللي هي صورة الصحراء، بعدين القمر والفانوس اللي هنضيفه هنا عشان يدي شكل مو جميل او يعني يدي شكل حلو. دلوقتي عندنا لازم نخليها ليل. الان نفتح الباك جراوند، او مش شرط نفتح الباك جراوند عادي، ممكن تسيبه عادي. تيجي هنا على color look up اللي هي من دي، تيجي على اول خيار تختار نايت اللي هي الرابعة من تحت وتختارها. هتلاقي لونها هيقلب سماوي خفيف كده. خلي الاعدادات دي زي ما هي. تيجي بعد كده عند contrast، البرايتنس اند contrast، وتقلل البرايتنس شوية وتعلي الكونتراست، يعني زي ما انت شايف عادي. انا شايفها تكون 70 مناسبة جدا، او نقلل شوية يعني مش لازم 70. والكونتراست البرايتنس قلبي زي ما انت تشوف كويس، لان في حاجات تانية هنضيفها كده شايف مناسب. بعدين نيجي هنا تاني نختار color balance، تخلي اللي هي الريد والسان مايلة كده ناحية دي شوية. بعدين تيجي عند اليلو والبلو تخليها كده برضه شوية، مش جامد كده. كده هيديك إيحاء فعلا إن هي شكل صحراء كده تمام. ممكن برضو لو لسه شايفها إن هي منورة شوية، تيجي عند كيرف، تروح عامل كده كيرف بسيط خالص. تمام كده تمام. تعمل نيو لاير، تيجي عند ناحية الفرش. طبعا نسيت أقول ملحقات الدرس هتلاقيها كلها في رابط في الديسكريبشن. ادخل حمل الرابط، هتلاقي فيه الصورة دي والصور بتاعت القمر والفانوس والبراش اللي احنا هنستخدمه دلوقتي. طبعا بعد ما تدخل البراش على الفوتوشوب تلاقي فيها اللي هي براش النجوم. تدخل وتختار شكل البراش اللي انت عايزه، بس اتأكد ان اللون يكون ابيض او ازرق كده مزرق شوية، قصدي ابيض مزرق شوية، بس يفضل يكون ابيض عشان يدي شكل افضل كده. وبرضه غير الفرشة كل شوية عشان او كبر حجمها عشان الشكل يكون مختلف، متبقاش كلها شكل واحد. ولو ما عجبتكش الفرش الجاهزة ممكن تستخدم نجمة من النجوم دي، بس يكون شغل اصعب شوية يعني كده. لو عايز تضيف ضوء زيادة، بس انا شايف اني مبالغ فيها شوية، ممكن واحدة بس كده افضل. تيجي فلتر بلور وجوزجين بلور. طبعا ما تخليش الجوزجين بلور عالي او توطيه جدا بحيث ما يبانش، خليه وسط كده، يعني مثلا واحد حلو او واحد ونص عشان يدي شكل ان هي اصلا كده. لو في نجمة من البراش انت ما لاحظتهاش طالع كده على الصحراء، جاي ناحية الصحراء، تجيب الاستيكة وبعد كده الصحراء مش هتتأثر لانك تكون واقف على اللاير ده اللي احنا عملنا الجديد كده، وتنضفها عشان تبان تدي شكل واقعي اكتر.
ولو انت خايف انك لما تزوم كده تعمل زوم تلاقي في نجمة قريبة من الصحراء، ده عادي، تدي شكل حلو. يعني ايه، هي عادي موجودة فعلا في الحقيقة بتحصل لما تكون مسافة قريبة. المهم، ولو عايز تخلي دي سكرين مش هتأثر في حاجة، يعني هتدي شكل برضو حلو. لما تعمل زوم تلاقيها مندمجة أكتر مع الباك جراوند أو الخلفية، بس نورمال أفضل. نيجي دلوقتي نجيب صورة القمر كده، فيس، كنترول تي عشان تقدر تتحكم فيه براحتك، وشيفت وصغر. تجيب هنا تحاول يعني تخليه من موضع هنا كده كويس، أو صغر شوية كده. أنا شايف مناسب جدا. خليه سكرين عشان خليه سكرين بدل ما تقلل الأوباسيتي بتاعته. يعني في ناس تعمل نورمال نقلل الأوباسيتي بيبان برضو إن هو مدموج. خليه خلي الأوباسيتي بتاعته 100، وخلي سكرين. تيجي سوري تجرب كده تلاقيه فعلا يعني هو نفس درجة اللون بتاعت الباك جراوند، فهيكون كويس كده. نيجي هنا تدوس كليك هنا عشان تدخل على layer style. تيجي هنا عند الاوتو بلين، تختار لون يكون قريب شوية من السما كده، او يعني يكون فاتح شوية. آه، دي عشان او الاوت بلو عشان تعمل ضوء خفيف من هنا حواليه، يدي شكل ان هو منور. انا يفضل يعني يكون السايز بتاعها كده قليل شوية، الرانج بتاعها لو عليته هيدي شكل قوي. خليه في حدود من 70 ل80 هيكون افضل. وده تقدر تعلي وتوطي بحيث اللي هو السايز بتاعها يكون في انهي جزء من الشكل كده. كده مناسب. وقلل الأوباسيتي، قلل الأوباسيتي كده شوية كده. أنا شايف شكل مناسب. تيجي على الانر بلو، ده لو عايز تخليه يبان شكل النار من جوا، اختار برضو نفس اللون، حاول تخليها درجة اللون قريبة من نفس الدرجة اللي هناك وكده. بس مش بحب اعملها هنا كده، افضل. تمام كده خلصنا السماء. نيجي للجزء اللي من تحت اللي فيه الفانوس. طبعا هو جزء سهل مش صعب، عادي. نيجي نجيب الفانوس نحطه هنا، كنترول تي عشان تقدر تتحكم فيه تغير حجمه كده. اعمل له روتيت بالعكس شوية، صغر حجمه تاني. اعمل زوم كده لو مش شايف كده، دوس شيفت عشان حجمه ما يبصش معاك وانت بتصغر وبتكبر. يعني كده مثلا نشوف موضوع هنا كده. انا شايف شكله مناسب، بس نعدل الروتيت بتاعه شوية كده. اوكي، نيجي هنا نعمل نيو لاير كده. نخلي لانر دوج اد. تيجي بالفرشة، فرشة تكون الهاردنس بتاعتها 0، والحجم زي ما انت عايز، والاوبسيتي تكون قليلة شوية. وتختاري اللون الأصفر أو الأصفر اللي هو تحس إن هو لون ذهبي شوية. وتيجي هنا كده وتصغر. تيجي كده تروح تختار لون أصفر، الأوبسيتي 100، لانر دوج اد كده. تحاول تسيب الفراغ اللي لونه محمر ده شوية بحيث يدي شكل واقعي كده.
ولو طلعت بره هنا عادي كده كده تحس ان هو منور. بس انا شايف ده مبالغ فيه شوية. لو عملنا color dodge يكون افضل. بس يعني مفيش فرق كده كويس. 64 كده. 64 لا نزود شوية كده. طب برضو لسه مش واقعية. يعني نعمل new layer، او قبل ما نعمل new layer نيجي هنا نصغر كده كده شكل حلو كده تمام. وهنا الإضاءة معمولة لوحدها مش محتاجة. نيجي هنا نعمل new layer color dodge add بنفس الإضاءة بنفس اللون. راح تيجي كده تعمل تكبر شوية. راح ماشي كده بس تخليه كده ده من تحت. أيوه كده قل الدرجة دي كده كده. أو بدل ما تتعب نفسك تعمل ده كله ارجع كده اهو. اعمل شوية كبر دي حجمها كده شوية كده كده. أو كده شوية يبقى شكله ألطف. قلل الأوباسيتي كده تمام. ممكن تقلل الأوباسيتي أو يعني أنا شايف كده كويس. تيجي على فلتر بلور جوزين بلور كده بحيث تحاول تخلي الأطراف بتاعته ناعمة عشان يديك شكل إنه يعني فعلا ضوء حقيقي كده. أوكي كده تمام. تيجي عند اللاير اللي هو بتاع ده بتاع الفانوس تاخد منه كنترول جي وتنزلها لتحت تعملها أسود. اختار هنا أسود اللاير بتاع هو ده اللاير ده. بعد ما تاخد من اللاير كنترول جي اللي هو كوبي تعمل نيو لاير تروح مليه باللون الأسود ومدخله في اللاير ده. تروح تعمل كنترول اي تحدد اللاير تعمل كنترول اي عشان يبقى لاير واحد. تيجي هنا تروح داس كنترول تي كده اعمل له روتيت كده كبر الحجم شوية. في اصلا حاجة انا نسيت اقول عليها في الاول. هنا باين ان الفانوس مغروس شوية في الرمل كده. نيجي نعملها ازاي؟ هنا نيجي بالاستيكة نيجي هنا نعمل له روتيت اكتر سواء شوية وننزله كده لتحت كده مظبوط. ارجع نعمل له كده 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 تمام. يعني بقى شبهها شوية. نيجي هنا لللاير الأسود اللي احنا شغالين عليه أصلا كنترول تي عشان نعدله على الشكل الجديد كده. وبما ان الضوء في المنطقة دي قوي ده شيء أكيد يعني. ف بما ان الضوء هنا قوي فأكيد الظل هيكون خفيف جدا. لو نيجي فلتر برضو بلور وجوزين بلور عشان نديله شكل ان هو
ظل، او نخلي الحواف بتاعته تكون ناعمة من هنا فتدينا الشكل ده كده، اللي هو 20 حلو او 23. فكده نكون خلص الدرس. كده يكون خلص الدرس معانا، وشكرا لمتابعتك، والسلام عليكم ورحمة الله.